شيبوب. اشيبوب. Oui. شي قهوة كحلة. ها هي جاية. تحية فنية. حتى السلام دخلتي فيه الزجل، وقول السلام عليكم. واحد السلام عليكم. انا تانا القهوة. بارك الله فيك. كويس ديال الماء. شكرا. الله يعاونك. شكرا. باقي ما ساليتي هذه اللوحة هذه؟ لا، مازال ما كملتهاش. هذا احسن طابلو كيعجبني عند سلفادور دالي، هو مسميها le temps mécanique، ولكن انا سميتها الوقت الميت. كاين دابا اللي تيقتل الوقت، وكاين اللي الوقت كيقتل، وكيف كيقولوا في ذاك المثل: الوقت كالسيف، ان لم تقطعه قطعك. انا في نظري السبب اللي تيخلي الانسان يقتل الوقت او الوقت يقتله هو الفقر، والفقر بكل انواعه، الثقافية والفكريه، المادية والمعنويه. هذا راه هو الموضوع ديال القصيدة ديالي الجديد. قريتها على الفرقة الموسيقية ديالنا، عجبتهم بزاف، قالوا لي هذا هو موضوع الاغنية المعبره. 3 ايام وحنا تنتمرنوا على اللحن ديالها، البارح حتى ل5 ديال الصباح عاد تفرقنا. اسمع لي، اسمع لي. هي الاولى. الفقر ظلام وبان بالدليل بالبرهان، هلقومان هلقومان هلقومان، ترجيتك يا رحمن، تبعتو في صفة إنسان، وتحاسبوا يوم الميزان يوم الميزان يوم الميزان، وتحشروا مع الشيطان، وتحشروا مع الشيطان، وتحشروا مع الشيطان، وتحشروا مع الشيطان. هلقومان هلقومان هلقومان، ترجيتك يا رحمن، تبعتو في صفة إنسان، وتحاسبوا يوم الميزان يوم الميزان يوم الميزان، وتحشروا مع الشيطان، وتحشروا مع الشيطان، وتحشروا مع الشيطان، وتحشروا مع الشيطان. لاله محجوبه، الله يجعل كل شيء بارك مسعود والله يكمل بخير. امين اسيدي. سلامه لاله، الله يعاونكم. الله يجازيك بخير. جاية فيك يا سيدي ربي، راك عالي وعالي. زوجوا غتوما سعداتكم. حيالة، شكون اللي غادي يديها فيا؟ انا بقيتي مخيمه محجوبة وجه تماره. العرس والعجلة واقفة، ولد الولاد والعجلة واقفة، العرس بالشيخات والعجلة واقفة. انا ديما كنقول لولد اختي دور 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 العجلة، دور العجلة، في الحركة بركة. ايه، في الحركة بركة. الله يعاونك ابو علي. صباح الخير مرت خويا. ويخولك الطاس. صباح زين عندك هذا. واخا وكيصفر ياك ما كذبوا عليك وقالوا لك انا هي انديره غاندي. والله يهديك عليا مرت خويا. ما تبقايش تقولي لي مرت خويا، واخا انا عندي سميتي ولا سميتي مسميات اللي ما كيتذكروش. لا لا شامة، لا لا شامة. صافي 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 صافي، بركة علينا الهضرة خاوية. جفي المرح وصوبي لي معاك الفطور. راه مجفف. مجفف؟ لا باين عليه حال الجفاف. والفطور فين هو؟ زعما راني عروسه، على هكذا الناس كيصبحوا على العريسات. ولا لا مبارك ومسعود، ولكن كي غادي ندير تنوجد مع هاد الزواج د cocotte-minute؟ قلت cocotte-minute. هي دابا حتى الزواج تا هو سميتو عليه الكوكوط والكسكاس والطاجين والطنجره، ياك؟ ودابا انت عاد قلتي لي بلي راسي خاوي، دابا انت اللي فاهمه دخلت عليك والله غنفقعيني. خويا خرج صحة سلام، ما به ما عليه، رجع مجوج بلا خباري ودار العرس. ها قولي لي كي درتي ليه؟ واخا لاله محجوبة انا غادي نقول لك كي درت ليها. ايوا لاله خوك منين شافني تعشق فيا، ومنين سمع صوتي جا حنين وقال لي منك نخلق، فهمتي؟ والله يجعلك على خويا مباركة مسعوده. وادعي معايا، راه كيقولوا الدعوة ديال العروسة في 7 ايام ديالها مسموعة. امين. سيري يا اختي محجوبة، الله يعطيك شي نقرا فين تغبر نحاسك. امين. وكيقولوا ولا ما جابها المكتاب كيقولوا غادي يجيبها الحجاب. ايوا قال لك الحجاب ولا المكتاب، راني زعما غير نيه، راه ما كنعرفش نشعل حتى مجمر ديال الفاسوخ. وزيدي حتى شوية ديال الشبه والحرمل وانت في عار الله والنبي رسول الله. انت كتعرفي تصرعي الجنون، هادشي كطيري فيه. المهدي المهدي ندخل شوية ضرب فيك الشمس. واش ما نفطرش؟ وحشم شوية. راه بيت بالجوع انا ما نعس. انا غنمشي دابا نجيب لك الحليب باش تفطر. مهدي سيري على عميمه سيري. اسمع اش غادي نقول لك المهدي، دابا انا راني مرت باك وخاصك تحترمني. منين تدخل تبوس لي على راسي، ومنين تخرج تبوس لي على راسي. مع الربعه. راه كنهضر معاك بصح وما كنتفلاش، متفقين؟ مالك اصاحبي؟ علاش الدقان كله اصاحبي؟ اش بادي؟ تماك فاق خاسر اصاحبي. خاسر انا حليب، علاش كتكثر الهضرة؟ قول اش بادي. جمال مالو؟ عيط لي دابا وقال لي غادي يجي عندنا القهوة. دابا نيت؟ علاش؟ عنده واحد التبزنيسه. سير تنفطروا نجي. عرفتي علاش؟ سير اصاحبي تنفطروا نجي عندك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك اخويا بانك عايشه قنديشه؟ بغيت نسولك. اش كاين؟ واش دابا كاين شي واحد اللي حلم شي حلمه تقدر توقع ليه؟ ايوا كاين اللي حلمو ما كيكذبش بحالي. علاش؟ على انت كتحلمي؟ كيفاش انا كنحلم؟ علاش شنو خويا انا قلت لك انا ماشي بنادم هنا ولا شنو؟ اش هاد البسالات هادي؟ شنو نضحك معاك ندمتيني؟ اش هاد قلة الاحترام؟ بسالات. انت ما كتغوتي علينا راه ضحكنا معاك. صافي الله يرحم باك، ما تضحك معايا ما نضحك معاك هنا وسالينا. المهدي انا جبت الحليب غادي نصاوب لك الفطور ونوض تخرج. ما بقيتش باغي نفطر. لا جلس تفطر. ما بغيتش نفطر. قلت لك جلس. ها المهدي. وانا عارفك ما كتحملنيش، لا يطيحوا في كرشك. الله ينجيه. اش امان الله يهديك، اش درتي لي باش ما يحملكش؟ حنا زعما يا حسرة قلنا انت غادي تنوري لنا هاد الدار. الهام. مهدي لاباس؟ بخير. الحمد لله لاباس عليك. شنو خالتي محجوبه؟ والله الا بخير، كي داير هادشي؟ لاباس الحمد لله، يلا بالسلامه. اجي فين بسلامه؟ راه باغي ندوي معاك انا الهام. سربي راه الدرب هذا مهدي، راك عارف. ولا كان الدرب، انا راه باغيك، باغي نتزوج بيك. مهدي ماشي بلاصه هاد الهضره، راك عارف اللي كاين. انا مازال كنقرا وانت ما خدام ما والو، باش غادي نعيشو؟ وسمح لي، هاد الاحلام كتسمى احلام اليقظه، واللي كيهضر بحال هكا راه خصو يمشي يشوف شي طبيب نفساني. شنو هي هادي؟ شوف شي طبيب نفساني. دابا انا تسطيت ياك؟ قلت لك تسطيت المهدي. لا راه هادشي اللي قلتي الهام، انا راه تسطيت ياك. قلت لك تسطيت المهدي. لا لا والله الا تسطيت والله. وما كنت كطردك فيها عينك. حرام عليك المهدي، ما دارك والو. سيرتي في حالتك، سير، ما كطردك في عينك. وسير ما دوز وسير، سير في حالتك. مهدي يا صاحبي اش كاين؟ طردك العينين بعدا كطيروا فيها. صافي يا مهدي، صباح هذا صباح هذا. كطيروا بعدا في تخرج العينين، كطيروا فيه. زيد زيد طردك بزاف. ريح اصاحبي ريح. شيبوك راه خاص شي قهوه نحلوها العينين هذا الله يحفظك. جاتك دابا. ومهدي. فين جمال؟ Ça va. بخير. جمال ça va رضوان. الله يحفظك. مالك با مهدي مالك؟ دابا واحد خينا شعلنا الصباح كندير مع الدري هو كيطردك في عينه. انا شعلتي با انت غطفى دابا مالك؟ امر تعمل انا. راه خويا الله يعزك. وانا نفرقوا في اللحم حنا وانا. انت الحبيب ديالي. عواج عواج. مهدي بارك من هاد الهضره ديال الدراري الصغار، راه باغيين نخدموا واليوم غادي تبدا الخدمه، ولا تبعتوني غادي تمشيو بعيد، كل شيء كاين هنا، فهمتوني ولا لا؟ اليوم بالليل. يا ربي السلامة. دابا ولا حصلنا شي واحد شريف؟ ما غادي يحصلنا حتى شي واحد. ياك؟ راه درت مع جمال بالليل. واخا. شوف غتبعني وسكت، كلشي غيدوز مزيان. انا متبعك، انا متبعك اخويا، انا متبعك. كنشوف هاد مسخوط الوالدين هادي، عرفتي الا بغات تسرع هي اللي فورت لي على لحم الراس. عمر الدوخه ما تفارق مع داك خونا. دبر راسك. دبر راسو، انت باغي الفلوس، انا عارفك. المهم قصح راسك وكون راجل. وانا راجل اصاحبي، اش باغيني ندير؟ شوف انت ارتاح ودخل وسلم لي على عمي عزرائيل. ما تبقاش تضحك معايا الضحكه دار رضوان، شد حوايجك خليني نمشي في حالاتي. صافي يا صاحبي طلق مني يا رضوان، ما تبقاش تضحك معايا الضحك. هيا اسكت. جات مسخوط الوالدين ذنوبي عليك يا رضوان. صافي. فلوسي ديهم من الدار. المهم نقول عبد الله مشطر الراجل كلشي غيدوز مزيان. غطي لي راسي، عري لي راسي، ذنوبي عليك، غطي لي راسي. انت دي فلوس وانا ندي الذنوب، كلشي مقسوم. واخا. هادو حنا غنشوفو كلشي مقسوم. قفت لي يدي. صافي. عري لي يدي، عري لي يدي. يلا موت موت. السلام عليكم. وعليكم السلام. ها هو راه خرجت الميت. موجود. الفلوس موجوده. هاري لي. يلا طلقي راسك سربي. يلا سير سير، لا يكون غاشي ولا شي حاجه. سير يلا طلقي راسك. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زيد الميت جيت على الكسكس، جاي على الكسكس، جاي على الكسكس. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. انت علاش غوتي مسخوط الوالدين؟ ترى كتقطع عليك يديك اصاحبي. شنو هو؟ كتقطع عليك يديك. على سلامتك. وكيف حسيتي براسك شويه؟ الحمد لله. الحمد لله. شكون اللي جابني للسبيطار عمتي؟ صاحبك رضوان. كون ما كانش ولدي معاك كون راك متي، غجا الله من جهتك. الله يهديك، حيت معاك تبعد من داك السم فانيد الهلاك. اش بغيتيني ندير؟ اش بغيتيني ندير؟ انا لا خدمه لا ردمه. ماشي انت بوحدك، كران كرام منهم عدد وكيتضاربوا مع الزمان حتى يحن الله. ماشي كاع الدراري بحالي، هذوك بعدا عندهم اللي يسول فيهم. انا راه ما عندي حد. لا كبيتي كتقول عليا في وجهي انا همتك، واش عمرني قصرت في حقك؟ سمعتك مريض وجيت نجري بلا هوايا. الله يحفظك. محجوبة حاسة براسي ماشي تالهين. هاد الوليد ولا البنية اللي غير تزاد ديالك، ما تعمليش على خوك، خوك راه مسالي. مين اختي صبري شوية، غادي تولدي ويكون كل شيء على خير وبخير، والطريبيه غادي تكبر في حضنك، ما تخافيش. ما كاين باس، ما كاين باس، كلشي غيدوز، كلشي تبارك الله بخير وعلى خير. ماشي انت الاولى ولا الاخرى. لا لا ان شاء الله. بارك عليك لاله، غير حنايا. سي طبيب. نعم. انا راني مع ديك المراة اللي دخلت تولد. مبروك عليكم الزاد. الله يبارك فيك. الحمد لله راه في صحة جيدة. الحمد لله. الام ديالو راه درنا اللي في جهدنا، ولكن قدر الله. شنو؟ البركة في راسكم. مينا ماتت؟ نعم. ماتت؟ درنا اللي في جهدنا ولكن يا ربي. امين انا جبتك بيديا. غادي تجي الترميه، غادي تكون كاش كاين ان شاء الله. واخا سيدي. بسم الله بسم الله. يا كبيرة عمرك ما غتعرف مامتك. يا ربي تقلدتني بك، يا ربي قدرني وعاوني، يا ربي عاوني، يا ربي رحمني. وصى ولدي صاحبك رضوان باش ما يعاود والو لباك، الا ساق الخبار غادي يكحل علينا. كوني هاني يا عمتي، رضوان راه راجل ما يعاودش الهضرة. واش دابا غادي نبقى مقابلك غير انت ولا شنو؟ واش سي صالح، واش فين ما كطلع لك القرد الراس كنبانوك حنا في ال plan؟ وهداك خالك للنار كامل هو كيطلع علينا من تما. شوف شنو دير لي، شوف لي شي حل معاه، جري عليه ولا لو على السبيطار ولا شي حل، ضربك انت وياه، حيدوا عليا من هنايا. احنا راه ماشي بسخط الوالدين نلوحوا عائلتنا للزنقه ولا نديهم دار العجزة. هذاك راه خالي، هو اللي بقى ليا من العائلة، كنشم فيه ريحه الوالدين. نوض انا نلوحوا الزنقة باش تبقى انت على خاطرك. الراجل راه مريض، ما كيدوي حد، ما دار حد. ما دارنا سيدي، قالك ما دارنيش. دابا انا مراتي كتوحم شي توحم ليك، تولد ليا شي عقوبه بحالو، فين غادي نولي انا فين؟ اش هاد الهضرة سي صالح؟ من هاد الشيطان؟ راه بنادم هو الشيطان. انا راه ما كاريش عندك، كاري عند اختك، وانت ماشي مول الدار. وما تبقاش تقول دار اختي، فهمتي؟ ما تبقاش تقول لي ماشي داري، فهمتي؟ وهادي راه داري وهاديك راه اختي، وهادوك القوالب ديالك انا عايق بيهم، وداكشي اللي كيدور لك في الدماغ راه ما غاديش يوصل. وسير الله يهديك اسي صالح، الله يهديك. ولا لا يهدي شي، فهمتي؟ ولا داك التبرخيص ديالك راه تبقى دير عليا انا، تجبد عليا في صدرك هنايا، ولا الله يطل بالله راه مازال ما تتعرف فيه. هو عاود انا محجوبة، ها محجوبة. نعم السي ابراهيم. الا جا على خاطرك واحد الدقيقة بغيت نتكلم معاك. انت شفتي حالتي، راني غارقة مع العجينة. نزل انت، نزل. واخا انا نازل. سمحي يا سي ابراهيم نزلتك، انت شتي حالتي غارقة مع العجينة والطيابه. ايوا ما كاين مشكلة محجوبة، انا بغيت ندوي معاك بصراحة، ولكن ما نبغيكش تقلقي من كلامي. الله يا سي ابراهيم، كلام كاش فيه ما يقلق. بغيت ندوي معاك على خوك صالح. خوك صالح ملي ما كانش مجوج كانت مسألة عادية انه يكون ساكن معاك وكيعيش معاك وكتعاوني معاه وصابر على قبله، ولكن دابا محجوبة راه جاب مرا، راه خصك تردي بالك. وانا راه كنبهك غير ما تقوليش ملي باغي نخلطك بينك وبين خوك. لا لا، كلامك كله صحيح. انت شفتي تزوج وما شاورنيش تا بالعاني، راه معمر كتافي وهو الراجل في هاد الدار. وبيني وبينك اللهم يتزوج حسن ما يبقى يتعسر علينا هنا بقباحته. والخو خصو يدير بحساب اختو وما شاوركش كيف قلتي. صالح محتاج لدارك ومبرع فيها، وانت كتصاوبي الحلوة وهو كيبيعها وكيدير الفلوس في جيبو. واش عمرو عطاك شي حاجة؟ عز هاد المراة، هو هاد المراة اللي مشات تا ولدات غدير هنا بغيت نبت وغيورتوك وانت حيه. واش تبقاي طول عمرك خدامه على البراني؟ شي نهار تلقاي راسك مليوحه في الزنقة محجوبة. انا راه باغي لك الخير، وداك الشيء اللي قلت لك راه خير ليا ولك، وكنبهك وراه كتبقاي فيا. لا يخدك، الله يخليك ليا. ها فلوس الكرم. مالك زربان؟ ياك قلتي مصير. ماشي مشكل، واخا هاد الايامات الخدمة عيانه، حيت كتعرفينا traiteur على قد الحال، والخدمة كتكون موجودة في الصيف، ولما كيكون الصيف راه مرة كنخدمو مرة ما كنخدموش. ولكن ان شاء الله انا كنفكر نكبر المشروع ديالي. ان شاء الله كنفكر فيك وفي المشروع. الله يتسع عليك، تبقى على خير. ساليتي ولا مازال؟ انا قربت اخويا، تبارك الله راه كاين اللي موجود، ومن هنا ساعة كل شيء يكون واجد. ساعة؟ كيفاش من ساعة؟ واش عرفتي اش كيطرا في ساعة ولا ما عرفتيش؟ انا راه في ساعة عرفتي شحال غادي نقدر نضرب ديال الفلوس، نقدروا نضربوا ديال الفلوس ولا؟ خويا راه يدي بوحدي، كي غادي ندير؟ العجينة مني، الطياب مني، الشقة ديال الدار كله مني. واه كي بغيتيني ندير اخويا؟ قبيلة راني عييت وبغيت غير نتكا شوية وقلت بلاش، كنت درتها كره لقيتيني باقي كاع ما بديت. عرفتي كنت درتيها غادي تكون عندي معاك هضره اخرى. فينا هو هذا المهدي؟ فينا هو؟ علاش ما يعاونكش؟ ويلي المهدي غادي بغيتي يولي يعجن؟ هادشي اللي بقى. علاش ما يعجنش؟ علاش؟ هذوك الكتاف اللي عنده لاش يصلحوا الا ما يعجنش ويخدم على راسو؟ علاش؟ عرفتي كنا واش دايرين بهاد الحلوة وبهاد العجينة شحال ديال الفلوس ديال دخلوا ولا؟ انت اللي دسرتي بهاد الفلوس اللي كتعطي، انت اللي دسرتي. انا فلوس اخويا بلا ما تقلق تاني، واش انا بعدا هاد الفلوس منين غادي يجيوني باش نعطيهم ليه؟ والله يهديك، الله يخليك ليا خويا، تهدن شوية. صافي صافي، كملي كملي خير، انا نشوف هاد الفلوس منين كيجيو. نشوفوا مهدي. اش بغيتي يا خويا؟ بغيتو باقي ما فاق، البارح راه نعس معطل. ما خاصو يفيق. اش دار اخويا؟ مهدي. نعم. اجي لينا. ربي لما غاقول لي اش دار. اش درت؟ ما درت والو. ما درتي والو. واش كلشي تيتكلم عليك وتيقول لك بان الفلوس عندك هاد الايام غير كيتشتوا، كيفاش زعما؟ انا؟ فلوس القهوة انا اللي كنعطيه باش يخلصها. هما مالهم كذبوا عليه؟ وكل ما شافوش ما غاديش يقولوها لباه. وكيفاش القضية ديال القصار مع الشيخات؟ الشيخات؟ ايه الشيخات والكمايه والشراب. الكمايه؟ حممتي. هادشي اللي كتقولها الوالد راه ما كاينش. اويلي على الشيخات، دري الزغبيره شدوك في الحبس غادي يغبروك. عطيوني. صالح صالح، اش كزتي وخليتيني؟ لا ما كيفاش زدتي وخليتك، راه انت تعطلتي، اش غندير لك؟ الله يهديك صالح، قال لك تعطلت. المهم ارى شمال. شنو هادشي؟ باش تدوري القدام الحركة. اشنو هادشي؟ هذاك الشيء المصروف ديال خودي شنو بغيتي. وفين هو داكشي خديتي مع المهدي؟ واش غتشري منه؟ علاش بغيتي تعرف؟ يقول نزل. حتى من بعد نقول لك. يلا تهلاي في راسك. ديري خطك عليا. عندك هذوك القيادة تما وهذوك قدام. شكيتو عشكيتو، عندك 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 زيد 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 عندك دوز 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 عشكيتو. عشكيتو شكيتو. هذيك وغير تهزي جمعات لي هادي وانتي مقابله ليا غير اللعب. العفو، خرجتي فرحانة ما بك ما عليك ورجعتي سيره تسمعيني في هذا الكلام. مالك لالا بنت لك بزقوله سيره تلعب في الكاري؟ شو وصلنا لالا لهذا المواصل؟ هذا ماشي كلام بنات الناس، حشومه عليك. على مالك اختي لقيتيني دايرة يديا في جيبك ولا خارجه للزنقه لايحه حوايجي؟ وباش نوريك بانني انا بنت الناس ماليه في راجلي وماليه في داري، وعلى الاقل عندي راجل اللي معمر ليا كتافي كيتك انت اللي جالسة بلا راجل. كنتي كيتك. الله يسامح، ما قلتي عيب. كيفاش ما قلت العيب؟ اش هاد الهضرة هادي؟ هادي راه ماشي هضره ديال بنات الناس. ياك؟ ايه. انا محجوبة خط راجلك صالح ماشي بنت الناس، وكوني تحشمي راكي مرات الراجل. اش هادشي دابا؟ اش هاد الهضرة؟ اش هاد الهضرة؟ واش باقي مبغيت تساليهم عليا انا بهاد الصداع ولا شنو؟ اسمعي نقول لك من اليوم هاد الدار هادي الكلمة ديال شامة، بغا يعجبك الحال هو هذاك، ما عجبكش ضرب راسك مع الحيط. انت كتشوف السي صالح في كل ما كنهضر معاها كتلاعب فيا، والله السي صالح ما درت لها شي حاجة بالله. كون كنتي حاكم فيها كاع ما تخليها تبهدل لك مرتك بحال هكا. بركة تلي العيبه شامة، بركة ما ديري من الحبة قبه. حشمي راه حشومه هادشي، راه وحشمي حشمي. انت كتقول للسيدات ما ديري من الحبة قبه، هادي هضره هادي حشمي. اي خليها السي صالح خليها، هذيك راه غير الغيرة اللي كتهضرها بحال هكا. صافي صافي، انا تقال يتقلوا عليك. راه حبيبتي صافي سير سير سير، انا خاصني عاد نمشي للكروسه نخويها من ديك الحلوة. سير ارتاحي سير. زين من الحبة قبه انت عاوتاني تبقاي تدي. طلي عليا امي، طلي عليا امي الحبيب، الله يرحمك ووالديك برحمة الله. اجي تشوفي خويا صالح، نسى كل ما درت، نسى كل ما تمحت، كل ما ربيت. اليوم جاب مراته ونسى اخته. كلام ابراهيم على الحق، الحمد لله اللي فيقوني من القلبه قبل ما يفوت الفوت. حتى انا ما بغيتش شي نهار نفيق ونلقى راسي فات الفوت ومشى عليا الركب وجالسه بوحدي. اليوم خويا صالح تيفكر غا في مرته وغا في راسو، وانا والمهدي ولدو ما عندوش كاع في البال. عندك الحق ابراهيم، عندك الحق، كلامك كله على حق. ما بغيت شي نهار نفيق نلقى راسي ما بقى ما يدار. لا كون مرأة. الحمد لله، الحمد لله اللي كاين اللي كيهتم بيا، كيشوف فيا شوفه ديال بنادم. ايه كيشوف فيا بلي انا حتى انا بنادم. ايه بركة من الحقره، بركة من الحقره. عمتي. عمتي. زيد المهدي، راني متكيه ولدي وما فيها ما ينوض. مالك عمتي اش كاين؟ ولا ولدي غا شوية د العيا وتمارة كتهد. واش انا كنشوفك كتبكي وكتقول لي العيا؟ شو واقع؟ باك ولدي محل مرمدني ليل ونهار، وكملها جاب مرة اللي ما كيقدرش يحل فمو قدامه، وقال لي كلامه هو اللي يتمشى، واني على اخر يامي نولي خدامه عليها. شنو هو؟ كيفاش تولي خدام على تمن ولا تسطى ولا فين هو؟ فين صالح؟ المهدي. صالح خرج نهضر معاك، خرج اخرج. واش تمشي هذاك البر؟ واش تنعس ولا لا؟ واش كتعمر راسك بالحب وتجي انا تصدعني؟ سير ترقد ولا غنجي نهرسك تنقوش. واش ترقد احسن لك؟ صافي شوف، واش بغيتي دي سخط من عند باك؟ تينا سخط عمتي، واش هذا با؟ هذا راه صالح، واخرج. يا كم عجيب، دوريني دوريني، والله ما تبقى فيك الا خليتها فيك، رانا ماشي هو صالح. شفتي راه خصو غا منين يدوز ليا، هو ما كرهش كاع يلوحني في الزنقة. شتي هذيك التحرميات ديالك، داك الطبوحيات ديالك، والله لا درتيها بيا، والله مشيت شديتك يا تنجمعها معاك وسيري عليا قبل نخرج نتكرفس عليك. والله تحط على يدك ما نعقل عليك. انت خرجي في عينك. تبارك الله ولدي ولا هماجي، الحمد لله. الله يرضي عليك، انا راضي عليك. يلا يلا نصب لك واحد الكاس ديال اللويزه. هو كبر الدري تبارك الله، لا الحمد لله. زيد تنازع حبيبي بس. محجوبة حتى لين غتبقاي بوحدك، راه خص اللي يهتم بيك. انا راضية بحكم الله حتى يفرج سبحانه. شفتي المهدي عندي هو كل شيء، راني كنتسنى غير امتى يتعقل ويتثبت باش نزوجه. كيبغي هذيك البنية الهام، عرفتيها؟ بنت منعناه، والديها الله يعمرها دار، وهي تبارك الله عليها ما بيهاش، كتقرا مزيان. محجوبة واش انا كنهضر معاك على حياتك وانت كتهضري على حياة الاخرين؟ انت غديها في راسك، انت غتعتني براسك. في الاول كنتي دايرة السبب خوك صالح، خوك صالح هو تزوج وكيعيش حياته وما كارهش يجري عليك من الدار ويعيش فيها بوحده. اما المهدي الحمد لله راه كبر. محجوبة محجوبة راه خص اللي يراعيك ويعتني بك. عندك الحق، كلامك كله على حق السي ابراهيم. انا عييت من المشاكل ديال صالح والغوات في كل ساعة، حتى من مراته شامة سيطرت عليه من النهار الاول. لكن اش غادي نقول، راه خويا السي ابراهيم، الخا واحد هاد الدنيا ويدك منك ولو تكون مجدانة. محجوبة ما تخلقيش من كلامي، انا ما بغيت لك الخير. الله عطاك الحل ولكن انت رافضاه. امك الله يرحمها راه كانت ليك ولخوك، وانت دابا لمن؟ الانسان يموت وما يلقى حتى اللي ترحم عليه. انا دوزت تجارب كثيرة، وملي كنت في الخارج ضيع بزاف ديال الفرص بسبب الطيش ديالي، ولكن الحمد لله انا نضجت، انا راه كبرنا. محجوبة محجوبة انا بغيتك في الحلال. واش انت جبتني للبحر؟ كطلب مني الزواج، كتقول لي بدينا كنكبروا، راه حنا ولاد حومه وحده. انا عارفه راسي كبر منك، لكن انت راك عارف الشقا والتماره والعذاب اللي مدوزه واللي دوزت. ناسيه راسي بالليل وبالنهار. محجوبة ما تقوليش هذا الكلام. الرسول صلى الله عليه وسلم تزوج مرأة أكبر منه اللي هي خديجة أم المؤمنين. وأنا ما كيهمنيش الجسد، ما كيهمني هو الروح الطيب. والفرق ديال السن بيني وبينك ماشي مشكل، خصني غير نتفاهم أنا وياك. واش ما تبغيش تولدي وليدات محجوبة؟ فين انا وفين الوليدات؟ عرفتي نوض يلاه نمشيو، تعطلنا. يلا بسم الله. بسم الله شامة كولي. المهدي، المهدي اجي تعشى. وكي جاك؟ تبارك الله عليك. ايوا هذا هو الطاجين، شتي المذاق وكل شيء زين. لا تبارك الله عليك. بصحتك اسي صالح. بصحتكم وبراحتكم. كل ولدي. غدا ان شاء الله غادي نمشي انا والشامه العروبية ندوزو شوية ديال الوقت ونتمرحوا مع راسنا شوية تما. ديك الحلوة اللي عجنت؟ اي لا حلوة، عجن من ناخذ ال congé ديالي، ما نمشيش انا نرتاح على مرتي. اش هادشي؟ طيب. ما تتصلي بيا، ما تكلمي، ما تقولي لي حتى حاجة، ما تطلبي حتى حاجة، خليني عليك تمشي على خاطر. يا خويا ريح شوية بصحتك، تمشي وتجيو بالسلامة ان شاء الله. ايوا اختي محجوبة، بغيت نقول لك يلاه معنا، ولكن عرفتك ما تقدريش تخلي المهدي بوحدو في الدار. عندك الحق، ما عنديش لمن نخليه. ايام الله طويلة، مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. بسم الله. يا بعيد بنا ديال تبارك الله عليك، ما عندي ما نقول. ايوا سيدي كي جاك الطاجين تاع اليوم؟ انا ما عندي ما. تبارك الله عليك. كي جاتك مرتك مرا ونص ياك؟ ومازال غتشوف ان شاء الله. شوف شي هو اللي غادي نصوب لك انا انت عندي رخيص. الحقيقة توحشت خويا عبد الهادي ومرتو نجمه، شحال هادي ما شفتهم. ايوا دابا غدا ان شاء الله نديك تشوفيهم، وغادي تبقاي تشوفي فيه تيطلع لك في الراس. ان شاء الله. تكلمي لي على هاد خوك شوية، كيفاش داير؟ خويا عبد الهادي شوية صعيب. واخا هكا كان عزيز على با الله يرحمه قبل ما يموت. تصور حتى من الارض كتبها ليه كلها وما خلى حتى حاجة. خويا عبد الهادي خدا الارض وخدا الورث وخدا كل شيء، حتى من الورث تاع مرته حتى هو. الله تاع الورث وين هذا؟ واحد باك جا مسكين ما دار فيه ما يصلح الله يرحمه، كانت انت خاصو يعطيك حقك راه. ها؟ ايوا سيدي المرة الجاية عندها الحق في الورد ديالها. ايوا السعود كما تيقولوا. قال ليك الا ما كانش اخبارك، حنا عندنا في العادة ديالنا المراة ما كدي والو، الراجل هو اللي كيورث كلشي. تيقول لك حكه ما حكه، المراة غيجي واحد النهار وغادي تتزوج وغادي تمشي لدار راجلها. ايوا غادي تبقى ديال دار راجلها غير هكاك شوية بعدا حتى هو خصو. الله يرحمه صافي. يلا داز صافي غير تفضوا. يلا الله تصبح على خير. تصبح على خير. تم. وقف قريني كذلك. بابا وبابا وقف وقف. هاي دير الصناره. بابا وبابا. حتى كاينه؟ ها انا مزيان. ازيد القدام، ازيد ازيد قدامي، ازيد لا ازيد لا ازيد لك جيب. اعطيه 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 مزيان. زيد قدام، اعطيه زيد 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 زيد. هاي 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 مزيان. على الحاج. تبارك الله على الرئيس. حتى انا كنشوفك ها الصناره كنقول هذا غادي للواد ولا غادي للبحر. الساعة ما كتلوحوها في الكوري عندي باغيين تصيدوا 20 بريشو ها ولا كبايلات والقوقوع. لا تنصل انصل انصل. تحيد حوايج. املاح عليا الحوايج، املاح الحوايج. ايوا ملاح، سير براسك. يلا ملاح شطيتك، سير دغاك. نهز معاك. غير خليك غير خليك بلاد. سير براسك. هذيك واش اختي؟ ها هاد خوك هذا ما داش لكم غير الورد وقال لي تيك الشتا في بنادم. ها الله يدوز هاد الشهر العسل على خير وصافي. امين. لا لا هذيك اختي. مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا. اهلا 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 اهلا. كي اشتا هذيك اختي. داير هز الماء الماء. مرحبا مرحبا. كي داير؟ لاباس عليك؟ توحشتك. الحمد لله كلشي لاباس. الحمد لله. نهار كبير هذا، نهار كبير هذا، نهار كبير. مرحبا مرحبا. وكل علمتوني انتوما، كون علمتونا كي يكون الحليب والتمر. ويلي خويا عبد الهادي واش غنجي لدار شي واحد برا ولا نجي لدارنا؟ واه واخا مرحبا. وانت تغبرتي لنا الغبرة كاملة. ونجمه نجمه كاينه بعدا ولا كاينه؟ نجمه كاينه. عرفتي غادي اختي. مرحبا الف مرحبا. نهار كبير هذا ملي جات عندنا لاله شامة. كي دايرة؟ مرحبا. لاباس عليك؟ توحشتك. السلام سيدي. السلام عليكم. هذا صالح راجلي. مرحبا بكم، دخلوا داركم. والله الا نهار كبير هذا. والله الا فرحنا فرحنا ملي شفناكم. زيد زيد مرحبا مرحبا. والله الا فرحنا. انا جاية. خالتي محجوبة ما دايرة الدو البوليس. راه كان مريح في القهوة والدو. ديما كنقول لي ما باقيش يمشي لديك القهوة ما كيسمعش. ايوا راه نسى البسطام ديالو في la carte. واخ وعتقي ب la carte امي محجوبة. الله يخرجها بالطرح بسلام. كاينه الله يزيد عليك. والله سي صالح نهار كبير هذا، والله الا حنا فرحانين. مرحبا بكم ملاش حد. الله يعاونك، بارك الله فيك. انت يا سي صالح انت واحد شامة كي دايرة معاك؟ لا الحمد لله. وكي شتي هي راه واحد شوية مقينشه. إيه لا لا سيدي ما بقيتش بنت الناس. لا انا فرحان اللي ربي لاقاني مع هاد السيدة هادي. انا الله اللي عالم. اش غنقول لك السي صالح، راه كاين انا واه لا جوج، والوالد الله يرحمه كتب لي هاد الارض كلها في سميتي انا بوحدي. هاد الارض كل هادشي ديالكم هاد الحيط هذا. زيد زيد تغداو ونعاود لك ان شاء الله. واخا زيد. الو صالح خويا انا محجوبة. شوف شتي المهدي راه شدوا البوليس. علاش شدوه؟ ما عرفت اخويا انا عاد دابا جيت نشوف. سمعينا اش غادي نقول، سمعينا اش غادي نقول لك. الا دار شي حاجة خلي بابا يتشد باش يتعلم ويولي راجل. كيفاش نخليه يشدوه؟ ويلي اخويا الله يهديك راه ولدك. اسمعي الا دار علاش يتشد خليه يتشد قلت لك. واش انا غادي نبقى مقابله هو ولا؟ صافي صافي انا غادي ندخل نشوف اش جاري ليه. انا جيت لهنا باش ارتاح مع راسي صافي، ما تعاوديش تكلمي معايا. يلا صافي قطعي الله يهنيك. اش واقع؟ هذاك الحمار هذاك شدو ما عرفاش دار شي مصيبة اخرى. يلا لا لا خلينا احنا في ياك ما ضربك البرد شوية. معليش معليش. شوفوا ليه، اجي نشوفوا ليه. خلي هاد البقر هذا وتخلي هاد الشيء نمشي معاه. تابعني انا الصداع ديالك. الماضي، والماضي. نعم بابا. اتحرك ليا بشوية، تسير بشوية، تتكيس. زيد زيد قدامي شوية شوية. نعم. يلا يلا ادرك عليا وجهك. اش هادشي عبد الهادي؟ هانا هانا هانا. تبارك الله. وهذه شنو هادي؟ وهذه هي الدار وهي اللافاله. هات دايرة بها الجريدة، النواور، هلا piscine. ونزيدك نطلع للسطح وندير مرايتين ونشوف اللي يخوني واللي ما يخونيش. ها كانت بكري قبه حيده، دابا غتولي عمارة عبد الهادي. وانا piscine. خاصك درك شي حاجة؟ باقي خاصني المايو والبوماده باش نتبرونزا. ويلي على المايو والبوماده باش تبرونزي. او وقدام الخدامة تحبقيتي ولا مالك؟ ياك عبد الهادي حقرتيني انا مسكينه، ولا زعما حيت انا ساكنة في العروبية. الماضي والماضي. نعم بابا. جيب واحد الحفلة ديال الطرابوش عندي درك. هو الاول. ولاش طراب؟ اردم la piscine. قلت لك زكا ما تردمش la piscine. اردم la piscine. قلت لك زكا ما تردمش la piscine. راه والله عبد الهادي ومشيتي تردمتي la piscine، يتردم انا هاد الدار. ودابا تردمي الدار، انا واصلك لدار القاضي. ياك؟ ايوا هي دابا. غبر لي حد من هنا. هو الاول بابا. ياك لاباس؟ اش واقع؟ شوفي يا اختي، جايب لي الدار كي دايرة وكي عامله. واش دابا انت الا كنتي ساكنة في هادي وعندك la piscine ما تعوميش فيه؟ قلت لي انا لبس المايو ونعوم فيه، ما فيها والو باش تبرونزا. قال لك لا. خلي المرأة تبرونزا، انت مالك؟ مالاش فيها؟ ما تكونش قديم انت مع راسك السي عبد الهادي. مايو ديال البوماده قدام خدامه. ويلي خويا عبد الهادي دابا هادشي علاش مخاصمين؟ خليها، مالك اي الله ينعس. سمحي لي واحد جوج دقائق اني راجع عندك. الماضي والماضي الماضي. خاصها تبرونزا، علاش اللي ما تبرونزا؟ اش بالك صالح في هادشي؟ إيه علاش اللي ما تبرونزاش؟ يا تبرونزا مزيان. وهي تا نتبرونزا. تبرونزا توقع عند خوك صالح. صاي سدينا هاد الباب ما كاينش. الماضي الماضي. نعم نعم النجمة. اسمعي، شتي هادي 400 ريال غادي نعطيها ليك، ولكن دير هادشي اللي كنقول لك بالحرف الواحد. غادي تمشي للسوق ولا شي بلاصة فيها الناس بزاف، واخا؟ غادي تقول لهم عرفتي لاله نجمه، الكلمة الا كلمتها. عرفتي لاله نجمه ما كيتحركش السي عبد الهادي الا هي اللي قالتها ليه. المهم انت بنا الهضرة وزيد من عندك وغتعرف كيفاش تهضر. كوني هانيه لاله نجمه، هاد كلامك بحال قلتيه الراديو ولا التلفزيون. يلا سير ونوريك يا عبد الهادي اللي ما تخلينيش نلبس المايو ونتبرانزا في la piscine. شتي؟ oui نعم سيدي. oui نعم واخا نعم d'accord d'accord. Allez بسلامة. نعم سيدي. حتى هو ولد بوشاقور اللي كيبيع الحلوى. هو انا الشيف. وانا با كيبيع الحلوى للدراري في المدرسة وانت كتبيع لهم التقاوت المعجون. هادشي اللي كتقول الشيف راه ما كاينش، راه ما كنبيع ما كنشري. هضر بالادب وحضر يديك، راه نشوف la carte ديالك. La carte ديالي نسيتها في الدار، هادشي علاش جابوني. الدولة دايرة la carte باش انت تنساها في الدار. اجي سيدي هبط عليه هذا. هبطو. باش كنهز معايا. دوي بالادب. هبطو. رجعني هكا في الكوميسارية ندور. الله يهديك، علاش داك اولدي لهاد القهوة؟ البطاقة علاش ما تهزهاش؟ علاش؟ مساء الخير اسيدي. الله يخليك اولدي، ولد خويا نسى واحد البطاقة ديال التعريف وجبتها. الله يرحم والديك. زيد. مساء الخير اسيدي. مساء الخير. واش عندك لاله؟ جبت لك اسيدي بطاقة التعريف ديال المهدي. شكون المهدي؟ ما كاينش واحد. غنشوف. مهدي ولد بوشاقور، اش كيجيك لاله؟ هو راه ولد السي صالح، وصالح راه خويا، انا عمته محجوبة. انت عمته. جلسي لاله تفضلي. اجي الشاف جيب لي المهدي. هذا راه راسو سخون، كيعرف شكون اللي كيبيع داك الوسخ للدراري وما بغاش يقول لينا شكون. والله الشاف ما كنعرف شي واحد. عنده الحق سيدي، راه ما كيجمع مع حد. درويش ربي يا سيدي هو. هاك ها la carte ديالك وبدا تهزها معاك. هاد الخطرة سامحتك على وجه عمتك، وخطره اخرى يجيبوك ليا لهنا راه ما نرحمكش. الله يرحم والديك، زيد قدامي زيد. وشوية ديال الاداب وما تبقاش تهز يديك ودوك الكتيفات. انا الهم اللي جاي لقاني كل نهار غادا نطلب عليك في الكوميساريه ودخل من هنا وخرج من هنا ولا كارت لاش تنساها ولا كيفاش اش درتي؟ اش درت؟ راه مشيت نتفرج الدراري لاعبين كارطه. وعيت معاك بحد من هاد القهوة. عمتي لا ما تفرعي لي راسي، خليني نمشي نعس. يا ربي تهديه، يا ربي كي غندير معاه، يا ربي يا ربي حفظه وبعد عليه هاد الدراري اللي كيجروه اللبله واللويل. يا ربي كي غادي ندير؟ انا عييت انا عييت انا عييت. اسمع نقول لك، ديها في راسك، ديها في راسك وخليني تاني نديها في راسي شوية. بغيت نديها في راسي شوية، من حقي نديها في راسي شوية. سمعتيني؟ من اليوم ما بقاش نسول فيك. ضربك الشيحه تا هذاك باك قول لي مشي يقلب على شي اخت اخرى. بارك عييت، قهرتوني، حرام عليكم حرام عليكم. صافي عييت ومالي. ايه ايه طوبيس وليدي شنو كان شرب في قهوة كحلة. سير صاحبي سير. واش الفنان؟ واش الرسام؟ بخير هاني. اش هاد الرسم كترسم لينا صاحبي؟ واش ماشي حرام هادشي ديال القرقوبي اللي ولاو كيبيعوا للدراري؟ هاد السم ما غادي يخلي لهاد الدراري عقل. وتاش من عقل؟ الدراري في عوض يلعبوا بالكرة ولاو كيلعبوا بالحجر. ولد الجزار لاحوا ليه حجره يسحبها كره ضربها براسو، راه مداتو للسبيطار. هذاك راه باه اللي غادي يمشي للسبيطار الحماق. وعلاش؟ ولا يخول ليه الفلوس والبو ولا يخزنهم. الدري ولا اللي بانت ليه في الدار تيخرجها للزنقه يبيعها. وكتب اخويا، كتب فاش كتسنى. كتب. شكون اللي فهمك؟ عندك الحق، شكون اللي فهمك؟ مهدي السلام عليكم. وعليكم السلام. قول يا مهدي ما نقدرش نلقى عندك شي فلوس. ما نقدرش نلقى عندك شي فلوس. فلوس؟ فلوس على الصباح اصاحبي. بنت لك بنكه انا دايز من حداك ياك بنكه. كاع الرومانيش باش نحل عينيا. مزير في واحد اللوحة على واحد السيد عزيز عليا وبغيت نكملها وصافي. ما عنديش اصاحبي ما عنديش. انت ما تفهمتيش ليا والله ما فهمت والله. الناس كتضرب في الفلوس اصاحبي وفي المشاريع، انت بارك كتزوق. كيفاش غيتباع لك داكشي بالثمن؟ كيفاش؟ هذاك راه فن، والفن راه ثقافة، ثقافة واحساس وذوق. اللي ما عندوش هذا الشيء غير يمشي يموت. واخا شوف، الا دبرت شي صرف راه نجي ندور معاك، الا ما لقيت والو راه ما عندي ما ندير لك. انت دري ظريف المهدي. الله يحفظك. تهلا في راسك. انت تهلا في راسك. صباح الخير خونا. صباح الخير. صباح الخير. ما كنعقدهم اصاحبي. الساعة ولا وهي راه بين الصباح كيداير واحد بغى يتسلف تاع عقدهم ياك لاباس. الوالدة عيانة مهدي وما لاقيش باش نشري لها الدواء. الله يجيب لها الشفاء خويا، هادشي اللي نقدر نقول لك. راه جنت راسك مهدي راك يلاه فيق، نوض غسل وجهك. اجنت راسك. ونوض غسل وجهك. يلا عندكم معاك. دار اصاحبي راه جنت راسك. الله ونوض ولا زين. عرفتي عجبتيني الله يعطيك الصحة. كي جيتك أنا؟ لا تبارك الله عليك، الله يبارك تبارك الله عليك. ما بقى والو. برافو عليك. نغيز معاهم وانا معاك. ما تعطلش عليا. لا لا. برضوان. جمال. فين فين؟ صباح لاباس عليك؟ صحة لاباس، كلشي بخير. ما غبرتي علينا جمال. موجود حبيبي موجود. دبروا لكم على les affaires. الله يحفظك. ça va انت؟ شوية قضية مزيره. مزيره نيت. ديال بصح. ولا تزيرات غتحل دابا. با جمال جايب les affaires معلم. الله يحفظك. يلا لقيتيني كندوي انا والمهدي، حتى هو مسكين مزير. لا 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 لا، اسمح لي، هاد l'affaire ماشي اللعب ديال الدراري. المهدي ما ديما ندير به. جمال الله يهديك، المهدي راه واخا باقي كيبان صغير ولكن راه كبير في عقله صاحبي، تعول عليه. ماضي. نضا مهدي، اجي صاحبي اجي. ليه؟ جمال فين اخويا؟ بخير. Ça va با؟ والله الا بخير. فيكم ما تحركوا. فاش اخويا؟ كاين شي ما يدار. مرحبا. الا مشيتو معايا انا غادي تمشيو بعيد. تنفوتو بعيد، قول لي اش كاين. داكشي راه 50 50 كيف ديما. ارى ليا يا صاحبي. يلا نتحركوا. مشينا. مشينا. يلا. دابا نيت. يلا بات. يلا. طلع صاحبي طلع. ارجع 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 صاحبي. فين الدراري؟ كي دايرة؟ بخير. بخير هانيه. انت بخير؟ مزيان. يلا بينا. يلا والله تمشيو معايا. الدراري معايا على القرص. على القرص. المحل ها هو، تفهمنا؟ ديروا داكشي اللي قلت لكم بالحرف، عندك تزيدوا وتنقصوها. صافي. وثقوا بيا، معايا انا غتمشيو بعيد. يلا طلع. طلع. الزربيه اللور. صافي. والله اذا شفتوا معايا بعيد. ان شاء الله. يلا سير على الله. لا. مشيت ولا نمشي انا؟ غنمشي انت. عرفت غتقول لي؟ نسيت. طلق هذيك الزربيه. شوف. طلق هذيك الزربيه. امشي. بقى هنا انا جاي. انا معاك. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير شريف؟ الله يبارك فيك. الحاج شري من عندي هاد الزربيه. لا لا ولدي لا. الزربيه راه ديالي ما خاونهاش، غير مزير شوية في الفلوس وبغيت نبيعها. لا شوف شي حد اخر. هذا carte nationale ديالي. شحال كطلب فيها؟ 10,000 درهم. قول 100 درهم الا جبتها. 100 درهم في هاد الزربيه راه ديال برا. لا لا لا. وشوف دير فيا واحد الخير، نمشي نجيب فاش نديها ونجي، خليها لي عندك هنا. ما كاين مشكل. الله يرحم لك الوالدين الشريف. شوف ها ما تعطلش. لا ما تعطلش. ودارها ليه الله يرضي عليك في ذاك الجهة اللي في ذاك القدس. الله يعاونك الحاج. الله يعاونك. السلام عليكم. وعليكم السلام. سبحان الله العظيم، عرفتي هاد الزربيه هادي بحال ديال الحياة، جابوها معاهم من تركيا. عرفتي شحال كتسوى هنايا؟ 1.5 مليون مغربية. عرفتي عجباتني عافاك. بزاف حبيبه، غالية بزاف. ولكن راه زربيه ديال الصح، عرفتي تشوفها تقول اختها بنت امها وباها. عافاك حبيبي سول لي بشحال غادي نشريها من فلوسي وعلى ضدها. حنا دابا على حساب الضد نلوحوا الفلوس في الخلاياك. وعافاك حبيبي سول الحاج. واخا لالا الله يخليك، شحال كتعمل هاد الزربيه هادي؟ باقين على الله من عندك. الشريف حنا ناويين المعقول، كاع ما كنا ناويين غادي نشريو، غير كنا دايزين من هنايا. وحتى انا لالا باغي المعقول. الله يعطيك الخير ما غير تصاوب معانا. باش نقول لك لالا 10,000 درهم اخر ثمن. 10,000 درهم بزاف. يلا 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 يلا. اسيدي الله يهديك ما تكونش زربان، اش غنقول لك اسيد الحاج، هاد الزربيه قديمة ما تستاهلش ديك الثمن. الله يا ودي يا سيدي، راها زربيه ممتازة معتبره، ما تلقاش بحالها في السوق، واخا تدور السوق كله ما توجدهاش. بلا ما نطول معاك الحاج، غنعطيك 7000 درهم، بغيتي هو هذاك، ما بغيتيش الله يعاونك. اجي اجي اسيدي، ما كاين مشكل، على وجه السيدة ديالك الله يربح. ربي يخليك الحاج. بارك الله فيك يا هاك سيدي، هادي 2000 درهم، هادي تسبيق، وخلي الزربيه عندك حتى نمشيو للدار ونجيبوا الفليسات ونكملوا لك. واخا لالا، ما يكون غير خاطركم. سيد الحاج. نعم. ممكن تعطينا شي توصيل في 2000 درهم تسبيق والباقي 5000 درهم الا جات على خاطرك. واخا، ما كاين حتى مشكل. ايوا سيريو لي على خاطركم. بارك الله فيك سيد الحاج. الله يهنيك سيد الحاج، نهارك مبروك. الله يعاونكم. سلامة سيدي. الله يعاونك سيد الحاج، الله يعاونك. الله يسلمك. الحاج الله يرحم الوالدين. صافي جبتي فاش ديها؟ لا ما لقيتش فاش الحاجة ندي على كتافي. راها ثقيلة عليك. واش غدير؟ ما كاينش مشكل. اسمع ولدي، راك بقيتي فيا، غادي نعطيك 2000 درهم. لا الحاج لا لا، اخر ثمن هو 8000 درهم. او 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 كي درتي ليها ولدي؟ راه بغينا حتى حنا نتمعشوا معاك، نربحوا شي شوية، راه عندنا الضريبة، عندنا الكرا، عندنا الماء، عندنا الضو، واش غادي يشيط لينا؟ زيد زيد انت الحاج زيد. شوف ولدي الله يرضى عليك، غادي نعطيك 4000 درهم. لا الحاج ما مسلكاش، عطيني la carte ديالي. والله يهديك ما يكونش راسك قاصح. ها 5000 درهم. ارى ديك 5000 درهم. وهني قوي صح راسك. واحد الله، 2 3 4 5. الله يجيب تيسير الحاج. ودي معنا. الله يسخر. اللهم امين. الحاج الله يجيب تيسير. واو واو، ماضين ولا لا؟ والله الا حسكه. هادو ديال العربون اللي عطينا السيد. انا با مهدي. احفظك العشير. الخدمة راه جاية، وجدوا روسكم سمعتوا، ومعايا انا ثقوا بيا غتمشيو بعيد. يلا الروت. وتهلاو. ضحكتي الله خلاص. خصك وليدي يرضى بصح. عرفتي فين غنديك اليوم؟ فين؟ غتعيش الحياة بصح. هو بشرط بشرط عليا هاد الشعر المزوق. مهدي بارك عليك، يلا نمشي. الو خالتي محجوبة، رضوان راه انا والمهدي في la côte في boîte السعادة، وراه خالتي غادي تضارب، راه غادي دير شي حاجة. جي دابا عافاك جي. اجي واحد الشطيحه الله يحفظك. تا جا واش عرفت معاك شي هضرت انا؟ نعم. خطيب شي هذيك تهضر معاه. شرف فيا. يدك. جي جي جي. تا غتسطح فاهم انا. تسحب راسك في اوروبا ça va pas انت ou quoi؟ تا لا بلاتات. اجي كندوي معاك، كندوي نهضر معاك. مني يا صاحبي. مني. اطلق اطلق مني يا صاحبي، اطلق يا صاحبي. ما حشمت نخسرك، ولكن كاين في المخزن في البلاد. oui. هاد الفشوش جيبهم داركم. ريح تيجيو البوليس، ريح ريح ريح. سير عيط على البوليس. سير اخا عيط على يلا جلس. ها هو، سير اخا جيب هاد البوليس شوف واش غيوقع. اطلق مني، اطلق. اجلس. سي ابراهيم، سي ابراهيم. محجوبة. هذاك المصنقع ديال المهدي واقيلا غادي يدير ما دار باه لمي الله يرحمها. ياك لاباس؟ بغيتك الله يخليك تمشي معايا للبار. للبار؟ وهذا الشيء بقى لاله محجوبة، بقى لك البيره انت ما تمشي ليهم. محجوبة، واش ما بغاش الله يهديك ديها في حياتك وتهتمي براسك؟ واش غتبقاي مقابله ولاد الناس؟ لمن غادي نخليوها؟ شوفي يا محجوبة، انا الا كندير شي حاجة راه كنديرها على قبلك، ما كنبغيش نتخلى عليك ونخليك كتمحني. الا طلبتي مني عيني نعطيهم لك. الله يحفظ لك ضو عينيك، لا يخطيك. يلا انا غنمشيو ناخذ الطاكسي. وعلي رد معاك البال تنرجع الله يخليك. قلت لك زيد، قال لك ريح. يا صاحبي وريتيني. مهدي مهدي صافي بقيتي تقلب تصادفتيها. لا شكون انت يا لاله؟ وليدي اسيدي، وليدي. وليدك لا ما كاين مشكل، ولكن ولدك راه معدي على الناس لداخل، راه مكرفس واحد السيد خلاه كل دمايات. انا وزيدها بالسكره. طلقوا اسيدي الله يرحم والديك، الله يحفظ لك سير. وليداتك. لا ربي وليداتك، ربيه ربي ولادكم وخليونا نديروا خدمتنا. انت تربي، قدامي زيد قدامي يا سيدي. غادي راه داه. انا على الشيطان هذه ماشي بلاصة الهضرة. شوفي غير بشوية ولا ما تعصبي، حنا غنفكوا المشكل بلاتي هي احسن ونتبعوه. حنا غادي نتبعوه. زيدي زيدي. اطلق مني. شوف ديك السلامة عندنا نديروا بها. والله ما غنطلع حتى غادي تطلع. والله شوف ديك السكرة ديالك، ديك السكرة ديالك، ديك السكرة ديالك غنوريك كيفاش كدير، فهمتيني؟ غنوريك تضرب عباد الله دير الرسالة، غنوريك. راه سير سيدي سير. السجن لو كان طليت عليه وكواك تحير في حكاية مالي، شي بلاد وشي رشات فيها عظامو، شي بناه وشي مشات فيه يامو، شي بناه وشي رشات فيها عظامو. عمتي فين غبرتي عليا؟ انا بغيت نتكلم معاك ولكن بغيتك نيت تسمعني. ياك لاباس؟ انا ولدي عييت من العذاب ومن تمارة، وراني تزوجت على سنة الله ورسوله. السي ابراهيم مبروك عليك يا عمتي. وراني صوبت لك مستقبلك وصوبت مستقبلي. باك حر ولدي يعيش حياته هو ومراته، ولكن بغيتك الا بغيتي تكون نيت ولدي تسمع الكلام. غادي نسمع لك عمتي، بقى عندي حتى واحد من غيرك. بغيتك تفضي عليا من دوك الصحاب ديال الويل، دوك اللي خرجوا عليك. بغيتك تبعد من القهوة، بغيتك ولدي تخوي ساحة الوسخ والشراب والفانيد والهضغوق. راني مسؤولة عليك وتنبغي لك غير الخير، وحياتك راه حياتي. ان شاء الله غادي تخرج غادي تلقى غير الخير. اللي بغيتيها لي تكون. با جا من العروبية ولا مازال؟ الله يهديك، فكر فيا ولا فيك. ملي غادي تخرج ان شاء الله غادي تفرح، غادي تلقاني كنتسناك. ما يكون خاطرك يا الزينة يا زينة. واش هذيك ماشي محجوبة اخت بوشاقور؟ عمتي هذيك، علاش كتسول؟ انا انت ولد بوشاقور؟ اييه. ها هي ولد الدريبه، باك باقي كيبيع الحلوة. انت شكون؟ انا صاحب باك، ما تعقلش عليا. قربت نشوفك ابو شاقور. واش غتشربوا هاد الدراري؟ من بعد هادشي. كيفاش من بعد؟ صراحة شي قهوة الغدا. وديال البارح خلصتيها بعدا؟ خلصك ديال البارح قبل ما نمشي. قدام من خلصتيها؟ خلصك فيها، خلصك. كنتي معاه انت؟ حاضر، انا سير الماتش خلصناك فيه. دابا اللي شاف القهوة عامرة اش غادي يقول؟ غيقول شيبوب داير لاباس، شيبوب ترفح. شي قهوة. كتجي ولاد الدرب، والله ما كنبغيش نخسر معاكم، والله الله يهدي ما خلق. اردوان، امتى غادي يخرج المهدي؟ غدا ان شاء الله. مزيان. جينا على شهر غادي نزدقو بالكين 3 شهور هنا. عشاء. واشنو؟ راه جات حشومه ونمشيو نخليهم خاصمين. راه غادي يتصالحوا، لو ما يبقاو ديما مخاصمين هاي نمشيو حنا غادي يتصالحوا، ما فيها والو. شوف صالح، دابا كاع ما تذكر حس المشيان على فمك. الا مشينا وخليناهم خاصمين غادي يقول لك غير دخلنا عليهم حنا بالنحس. ما حدا نايضه نايضه، تكلمي مع خوك على الولد، راه ديال الفرصة هذه. انا نهضر مع الولد؟ لا لا خويا ما نقدرش. شنو فيها؟ شو انا غادي نتكلم معاه في بلاصتك، صافي يلا. شوف صالح، هو دابا راه مخاصم مع نجمه، ولا هضرتي معاه انت على الولد غادي يتخاصم معاك، وما خلاتها المرة اخرى وهضر معاه فاك اخويا. كيفاش جا المرة اخرى؟ باش انا غادي نتسمى راجلك ومولا دارك الا ما نتكلم ونجيب لك الحق ديالك. بسم الله. شحال هادي ما شربنا بحال هاد الكاسات السامجات. بسم الله. سي بلادي، بغيت نتكلم معاك في واحد الموضوع. الله يسمعنا خير. انت دابا خوها الكبير، يعني تاخذ تا هي حقها في الورث. اش من ورث؟ الوالد ديالك الله يرحمه غلط، هو ماشي غلط زعما بحال، فهمتي؟ بغيت نقول دابا وكتب لك الورث انت، ونقول تا هي خاصها تاخذ الحق ديالها من الورث. وهي اللي كتخدم معايا في هذا الموضوع؟ لا لا يا سيدي، ما قالت لي والو، غير انا قلت ندخل معاك في هذا الموضوع هذا نشوفو شنو، فهمتي؟ هذا الموضوع راه شوية بعيد عليك، اختي الا بغات تدوي معايا راه عندها فمها، والوالد الله يولي برحمة الله راه ما كانش غلط ملي كتب لي الورث وما كتبش ليها هي، راه ما بغاش البراني يدخل معنا وتفرتك الارض، وهضرتو حنا وصلنا ليها. شتي بلادي دابا حنا ولينا برانيين، احنا راه مشاركين الطعام، مشاركين الدم، ماشي برانيين. هذيك راه اختي، ولا بغات شي حاجة غتقولها ليا بفمها، وانا راه مانيش بارك نخطف العباد الله في حقوقهم، حقها راني غنعطيه ليها، راني ما واكلهاش. لا لا نجمة، لا لا نجمة. مالك ياك ما كاين باس؟ بابا مالو؟ راه مريح هو وصالح، او كيهضروا على الورث، بغى يورث اختو شامة. اسكت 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 بعدا دابا تسمعك، هي جالسة غير في الصالون. وراه بالكين في الدواريه. كيفاش؟ 20 درهم. اش من 20 درهم؟ ياك عبد الهادي باغي تفرق وباغي تقصر بلا بي بلا ما تقولها ليا. واخا واخا دغيا. عبد الهادي، عبد الهادي اجي بغيتك. عبد الهادي سربي بغيتك. ياك لاباس؟ قول لي اش دواك انت في شي ورث؟ عاد نمشيو لاخوت. ما داوياش بشوية، انا بغيتو نيت يسمعني باش ندير ليه نهار اكثر من هذا. الله يهديك تمشي دابا تسمعك شامة. تسمع اللي بغات تسمع. وزيدهم بغيت نعرف هذيك الارض اللي انت بارك باغي تفرق وباغي تقسم وما عرفت شنو باغي دير، على انا امي الله يرحمها ماشي خلات لي انا ورث اللي تسع على ارضك. انا على الشيطان، وانا على الشيطان دوي شوية، وها نجمه. ما كاين لا نجمه لا باكوره لا حتى شي حاجة، راه قال لك ناس زمان دخلوا شريك يدي لك الفريك، كاينه ولا لا؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. انا حاضينا التبرقي. والله يا خلاص. اش هادشي سي صالح؟ اش هادشي؟ انا راه براسي ما فهمت والو، هادشي تقريبا ما فهمت فيه والو. اويلي واش هادي هي دارنا؟ معلومة ديال دارنا، واش انا فين كبرت؟ كبرت في قرينا كان انا كبرت وكنعرف دارنا. جاب الخاطر نعس. فين هي محجوبة؟ ماشي دار محجوبة ديالتي. كيفاش ماشي دار محجوبة؟ انا ما كنعرف دار محجوبة ولا؟ ماشي دار محجوبة ديال نعمس. موسى وريما خويا دار محجوبة. نعم سيدي. فهمت هاد المحجوبه في ساكنة؟ يا سيدي. محجوبة اللي كنهضر عليها يا سيدي. ورينا سيدي هاد الدار. زيد قدام يا سيدي. الحاجة راه كدور والزمن كيدور والكره الارضية كدور والراس اللي ما كيدور كوديا. عطيني وكلابي نمشيو ان شاء الله دابا الواحد يرزق لك الفم. طلع. نزل بعدا نزل. شاقور انا جيت. وانت جيت من بعد؟ قلت لك انا جيت. سير بدل لي الساعة بأخرى يلا. ما طلعتيش راجل. لا ولا تخسر له طالع لي الدم الله يرحم الوالدين بلا ما سير بدل الساعة بأخرى. زربان واخا ابو شاقور سير. صبرت سنين نقدر نصبر نهار ولا يومين. ترجع ونتفاهموا. تلاح دابا. سير بدل الساعة بأخرى سير. هاد السرقوط هذا، انا هاد الحكار هذا خليني برك. زيد اخويا، احنا قربنا. هنا اخويا بارك عليك. ها الظهر. عكس. ارسي غنديو. انا نبقى فين عندي نمشي؟ انا ما عندي فين نمشي، بوت هنا نبت. نشوف انا ديالي فين. سير قدام. دابا هنا ساكنة محجوبة. لا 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 فين ساكنة؟ لا لا محجوبة. واش عارف ولا ما عارفش؟ هذه هي الدار ديال لاله محجوبة. السلام عليكم. وعليكم السلام. شي ناس تيسولوا في لاله محجوبة. شكون سيدي؟ قول اخوها اخوها مرت خوها. شكون حفيظة؟ شي ناس كيسولوا عليك لاله. شكون خويا؟ مرحبا مرحبا، دخل اخويا زيد ما تبقاش في الباب. دخل دخل. زيدي ما كاين ما مرحبا، ما عندي خوه حيد عليا، ما كاين مروه ما كاين خوه. ما بقى الخوه في هذا الوقت والو، كل واحد كيشوف راسو. الله يهديك صالحه خويا، مرحبا بك. حفيظة حفيظة صابي الصينية داتاي بصوابها واش يدي هاد الشوانط للبيت. هادشي اللي درت راه ماشي معقول، راه ما يبغي لا الله لا العبد، ما عرفتي لا خوك ولا دم لا حتى شي حاجة. انت كتشوفي غير راسك وكتشوفي غير مصلحتك، ودرتي انا بحال قتلتيني، انا مت انا صافي مشيت. الله يحفظك اخويا ويطول عمرك. انا قول لي اش درت اصالح اخويا. انا غنتكلم معاك وما نبغيكش تقلق. الا كانت الخاوه خاوه راك انت فوق راسي وفوق عينيا، والمصالح راه كتبقى مصالح. انا كنت صابره ملي كنتي بوحدك، قلت عمرني ما نتفرق مع خويا، نعاونو ونخدم عليه وما نخليه يحتاج حتى لشي حد. ايوا خويا ملي تزوجتي وما خبرتينيش قلت ما كاين باس، الحمد لله خويا بعدا تزوج، تهنيت عليك، الله يعاونك والله يسعدك. وملي اخويا حسيت براسي حتى انا خاصني نضرب الفقد في راسي، ما نكذبش عليك اخويا، خاصني نفكر في مستقبلي وقلت خويا راه ملي غادي يعرف غادي يفرح ليا. ويقول لي الله يعاونك اختي كيف فرحتي ليا. الا كانت اخويا الخاوه خاوه، الدار راه ملكي. قلت اللهم نمشي نكري فين نسكن، والدار ردها دار ديال الحفلات، قاعة الحفلات كي دايرين الناس، ومشروع تبارك الله كيدخل عليا واحد الرزق نحمد ربي ونشكرو عليه. مزيان عليك السي ابراهيم، طلع صدق السي ابراهيم هو المعلم. شوف اخويا، واش ماشي من حقي حتى انا نفكر في مستقبلي، نعيش حياتي؟ وغاقول لي يا خويا ملي جا السي ابراهيم قلت مرحبا، الحلال بغاة الله. وما نكذبش عليك انا خويا ما كرهتش الا بغى الله وما فاتش الوقت ندير شي تريكه اللي تصوني ان شاء الله ملي نكبر اخويا. الله يعاونك، الله يعاونك. لا جلس، فين غتمشي اخويا؟ بقاو معايا هنا حتى نقلب لك على السكنة. انا قادر نقلب على السكنة، راه كاع السماسريه كنعرفهم. واش غتجي انت اليوم ولا غتقلبي لي على السكنة؟ الله يعاونك. لاله شامة نوضي تقعدي. لا واخا ما عندها فين تمشي، قعدي ارتاحي شوية. شوفي يا شامة اختي، شتي صالح خويا من امي، ولكن عندي خويا من امي وبا، عمرني ما نفوتو، عمرني ما نتخلى عليه. مرحبا بك اختي. واش غادي نقول لك اختي محجوبة، هادشي بينك وبين خوك. الله يخليه ليا. تزوجت على سنة الله ورسوله، تزوجت السي ابراهيم. جمال ماشي كارو، العجلة كدور والزمان كيدور والكره الارضية كدور والفلك كيدور والراس اللي ميدور كوديا. صدق السي ابراهيم هو المعلم. وهاد القوالب اللي كيدوروا لك برا الله لا وصلتي ليهم. سي صالح ياك لاباس؟ انا راه ماشي صالح، انا راه غير محموك من الدنيا. انا ما نعرف واش فهمتي ولا لا؟ تمحموك من الدنيا؟ ايه. وعلاش اش درت لك؟ تهدمتي لي حياتي، خرجتي لي على حياتي نتايا، واش فهمتيني ولا لا؟ واش سي صالح، انا درت مشروع باش نخدمو كاملين. خدموا فيه كاملين؟ والحمار اللي ولدك انت تخدمني انا؟ شكون انت تخدمنا احنا كاملين؟ شكون انت شكون؟ سي صالح انا راه راجل محجوبة. وانا راه خويا الحمار اللي ولدك. جيتي؟ ايوا هادشي على بركة الله. ما خاص والو. ايوا الله. بقول لي قديتي داكشي ديال الموسيقى؟ لا كوني هانيه، السيد ديال la sono غادي يجي مع 8. والمصور؟ تا هو غادي يجي. ايوا راهم مساكن داروا فينا الثقة وقالوا لنا جيبوا كلشي. لا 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 عمتي هذيك الطابله كون جبتها واحد شوية هنايا. عرفتي ملي تيكون الجو سخون وداكشي الناس كيبداو يشطحوا، الا قربنا الميادي غنحصروهم. اللهم خلي ليهم التواسع. زوينة هادي. ها؟ حتى هادي زوينة. هو هذا راه هو الموديل الجديد ديال البركة ديال العروس. غزال غزال تبارك الله. عرفتي متى انا توصل نوبتي؟ يا ربي يا ربي طول عمري تنشوف وليدات ولدي المهدي. يا ان شاء الله ان شاء الله. اش باقي خاص عمتي؟ ايه عمك ابراهيم راه كيتسناك. بغيتك الله يرضي عليك تمشي باش توقفوا لي على ديك الحلوة ديال العروس، هذيك الحلوة الكبيرة ال pièce montée. اييه واخا. ايوا سير. واخا انا غادي نشوف. الو فاطمة. نعم جي معاك. غادي نمشي انا وياك بنتي دابا وغادي نشوفوا داك الشيء ديال العود وديال نمشي معاك. نمشي معاك. شفت وجهك مخطوف وجاي كتجري ياك لاباس؟ عادي عشي مشاكل هكا وهكا وصافي، دا واحد ما خطاتو المشاكل. والدنيا هي هادي سي صالح. سي عبد الله الا جات على خاطرك راني مزير بزاف وحاصل واحد الحصله ما كاين ما نعاود ليك وصافي. مزاوك فيك الا كانت شي سكنه شوف كي دير معايا. اي اخويا صالح كاينين، ولكن كتعرف دابا هاد الوقت كاينين عاد الديور الكبار والغاليين. لا انا بغيت غير شي حاجة على قد الحال، انت راك عارف الحالة، ما كاين ما نخبي عليك، راك عارف كلشي. عارف ابا صالح، ولكن يكون هاني، راه واحد السيد اتصل بيا كاين واحد الدركه فوق السطح. اخ مزيانه، نمشي نشوفها السي عبد الله، نمشيو نتوما تشوفوها. دابا لا، يلا اتصل بيا هو في التليفون، غادي يعاود يتصل بيا غدا، غادي نمشي نشوفو باش ما كان اتصل بك السي صالح. كون هاني. ما يمكنش نشوف هاد الليلة، راني مزيره. كون هاني، ضرب على راسي هادي، اتصل بيا نتصل بك السي صالح. انا باش ما كان اتصل بيك ان شاء الله. اوقف هذاك الراجل، وقف. هذه هي الرجولة ديالك ابو شاقور. ضحك عليا، كتقول لي غادي نجي وما كتجيش. انا ضحكه، راه ملي خرجت من الحبس وانا تابعك خطوة بخطوة، غير تلاحيت في الحبس ونسيتيني. طب خويا انا مشيت فيها، الحشيش والقتيله مصيبة، صافي غرقت فيها. انا اللي غنتظلم منك اخويا، المهدي ولدي باقي صغير، هو بين يديك فهمتي، واختي محسوبة، انا مزوق فيك، حسبهم من العائلة ديالك. صافي صافي يا صالح، واه انت راك بحال خويا، والحل راه كاين. كيفاش هاد الحل؟ تكلم انا كنسمع. انا اللي بعت الحشيش، وانا اللي ضربت بالشاقور، وانا اللي درت القرينة كلها. راه واخا يقطعوني طراف طراف، راه ما غاديش نديكلاري بيك ولا نفتح بيك، غير كون هاني، ولكن بشرط. إيه شنو هو هاد الشرط؟ تكلم انا كنسمع، قول شرط عليا خويا. هو ملي نخرج من الحبس جوجني بمحجوبه اختك. صافي جاتك محجوبة، غادي تتزوج بها وغادي تجلس معنا في الدار، الدار راك عارف دارنا كبيرة والخير موجود. المهم مرحبا بك. شوف انا غادي نوقف معاك وندير لك محامي، والله ما نخليو القفه ديالك غادي تلعب. صافي اخويا، صافي اخويا، غير كون راجل اخويا. صافي اسمع لي يا اخويا. وصافي اصالح، الله يهديك، صافي وسلت سلت وغسلت دابا، يلا وسير. فين الوعود ديالك فين؟ وحتى من المحجوبه تزوجات. اسمع ابو شاقور، بقى عندك حل واحد في يديك، هو تخلصي في هاد السنين كلها اللي دوزتي للحبس على قبلك، ولا والله العظيم يا حتى ندي لك عمرك هاد الليلة هادي. طب سير بدك ساعة اخرى، خلينا ماشي ديال التبريش دوزنا. انا راه الا درت عيني فيك راه ناكلك، راك كتعرف بوشاقور اش كيسمو. انت شماتة، انت تاكلني. انا شماتة. ايه شماتة، انا شماتة. رجع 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 رجع. حط هذاك. هانية ما هربنش، انا هانية هانية ما هربنش، ما هربنش. كتسنى فيه هذه ما هي شي ديالها، اللي يسر ربي. لا لا مال على هاد الصداع، راكم في السبيطار زعما. سمحي لنا لاله، حنا جينا كنسولوا على واحد السيد جابوه لكم مضروب مسكين بموس. اختي كيبقى شوية؟ لا لاباس الحمد لله شوية. ونقدروا نشوفوه دابا؟ اييه تقدروا تشوفوه، ولكن بلا بكا وبلا غوات، وغتشوفوه غير من مور الجاج باش تخليوه يرتاح. فين بيت هو؟ غادي تمشيو داك الباب على اليسار، راه تما الانعاش، ولكن ما تعطلوش، خصو يرتاح. صافي حتى حنا نخليوه. الله يشوف فيك. ها هو ها هو. ابتسامتك شروق شمس صباح، حنانك رحمة يداوي الجراح. ابتسامتك شروق شمس صباح، حنانك رحمة يداوي الجراح. طيبت قلبك شر هزمتيه، وبعزيمتك الفقر راك حاربتيه. بطيبة قلبك شر هزمتيه، وبعزيمتك الفقر راك حاربتيه.